بعد ايام قليله من طرحه على قناته الرسميه بموقع اليوتيوب. حقق كليب المطرب رامي صبري في كل مكان نسبه مشاهده تخطت 500,000 مشاهده. الاغنيه من كلمات تامر حسين ومن الحان شادي حسن ومن توزيع طارق توكل. حاجات بسمعها عنك زي الغريب، واللي مزعلني منك لو حتى ما فيش نصيب. خليني بس اشوفك لو كل فين وفين، سمعني في مرة صوتك خلينا قريبين، لتسيب الناس يقولوا كانت عشرة سنين. خليني بس اشوفك لو كل فين وفين، سمعني المطرب الشعبي شعبان عبد الرحيم أغنية هاجم فيها تنظيم داعش الإرهابي والرئيس الأمريكي باراك أوباما، والأغنية بعنوان مش احنا اللي بنذبح يا بتوع حلق حوش، واتعملت على خلفية حادث ليبيا الأخير. المطرب اللبناني إيوان انتهى من تسجيل 4 أغاني من ألبومه الجديد اللي بيحمل اسم اللي بتحلى الدنيا معاه، والأغاني اللي استقر إيوان عليها لحد دلوقتي هي أغنية اللي بتحلى الدنيا معاه ويا ريت ينفع، وبعيش مخنوق ومعاك أنا، ومن كلمات الشاعر منعم التهامي ومن ألحان مصطفى صبري. ولا في الأحلام ولا أي كلام يوصف يا حبيبة عينيك السود في جمالك، مين ولا شافت عين ده اللي في حزنك ما بقاش موجود. أنا بعشق عيني عشان شايفك، ده أنا روحي حبيبي خلاص الفنانة شابة نسمة محجوب هتغني عدد من أغنيات المطربة الكبيرة فيروز وأغاني باللغة الإنجليزية والفرنسية في أمريكا قريبا جدا، وده من خلال إحيائها لحفلة ضخمة في نيويورك ضمن سلسلة حفلات تقيمها الجامعة الأمريكية هناك. كلمة حلوة وكلمة